Pas de panique. On a beaucoup. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. 12 هكتار. هكتار خويا. معليش يا ربي. وين تروح؟ شوف نديو هذا 12 هكتار ومن بعد نوصلوك شعب تفرج، معليش. اهلا وسهلا بكم مستمعينا في كل مكان، نرحب بكم في برنامجكم الاسبوعي بحث في فائدة العائلات. الدراري هذو راهم ولاو غير يروحوا، راح تولي عادة. لا، القلقه القلقه وش يدير. شوف. السيدة جاتنا اليوم وهي مقلقة بزاف على وليدها اللي خرج عنده يومين وما بان عليه حتى خبر. انت جرح واحد. راك مقلقة بزاف على وليدك. مقلقة بزاف صح، مقلقة بزاف عليه. خرج اليوم، خرج عنده يومين من خرج، دوك مازال ما عاد ما على باليش وين راه، ولا ما عندي حتى اتصال هكذا ولا والو. من خرج ما بان عليه حتى ما بان خبر. عليه والو. ياو pas de panique ياو. نزيدو نعاودو للمستمعين اللي شافوا هذا الطفل منير عمره 13 سنة، وهو يعني شعره طويل شوية ولابس قمجة à carreaux حمراء، قمجة حمراء à carreaux وسروال جين زرق و basket كحلة. راه تشوف صباطك وليدي، راه تشوف صباطك. انت اللي راهم يهضروا عليك في ها هدر. واش درت واش درت واش درت؟ هربت ولا سرقوك ولا كيفاه؟ يا هدر وليدي، هاي déjà مو كاين مقلقة في la radio، هيا باش نريقلو هاي. سرق قبل ما يخرج. واش نقول لك مدام، الصيغة هو صح كي جا خارج من الدار ما على باليش انا الصيغة والذهب داهم معاه، حتى كي خرج تخدم باش بكاري. قلت باللي ما صبتش الصياغة والذهب اللي في الدار. بصح معليش ربي يسمح، انا essentiel يعاود يرجع لي وليدي باك. انا مانيش قادرة ن imaginer باللي وليدي ما كانش يعني في الدار. راكي سامحت له هذه الغلطة. راني سامحه، راني سامحه مدام، مانيش قادرة، مانيش باغية وليدي يتربى. سرق لا سرق، انا ندير la police. لا يا عمي ما تدينيش la police، الله يسترك عمي، قول له عمي ما يدينيش la police. صعب صعب صعب، جبد لنا ترى الصيغة هذه، جبدها لا راهي عندك، جبد. جبد لي والله، او نديوها la police يا ما اخي. تدينيش la سيد سرق بوليس عمي، الذهب. الله يسترك، الله لا يسترك ولا لا عمي. وليدي لا. بالعقل بالعقل. يا واش من عقل اخويا، شوف شوف نديوها la police وانت راك شاهد. بالعقل. الله يسترك من عمي. بعد مشينا شوية هزيناه، تسمى ما نعرفو ما يعرفني، صح ولا لا؟ لا صح صح. اشهد. هاك إيه، عمي، اشهد. هاك. يا خو يا خو يا خو يوذب. يا خو شت. ما تدينيش عمي. زيد زيد، هذا واش كاين؟ sûr نحوسك، هذوك نحوسك. غالي هذا غالي. Bien sûr ماشي. شوف. يا تشوف هذا. يا تشوف يا سيدي. هذا ما تشوفش يا سيدي. شوف. ما تدينيش عمي la police، الله يسترك. ديك la police. ما تدينيش la police، الله يسترك عمي. ديك شا. يا pas de panique. اسمع شوف، انا دوك نحطك هنايا وحد ما قال حد. لا قدم ما تحطوش. وين قدم؟ قدم وروح la police. وين انا؟ اي روح la police. وين نروحوا la police؟ اي قلت لك روح la police. روح كاين هنايا arrondissement. ها؟ Juste على الدورة كاين arrondissement. ادي انت. لا انا قلت لك تروح la police. ما نروحش يا سيدي. تروح la police تقلب دابا. ما نروحش. كيف؟ يا خو قال له روح. روح l'arrondissement. ها؟ Déjà même وجهك ما déjà ça va pas. لا déjà ça va pas. يعني نقول لك اسمع، طفل c'est عنده 13 ولا 14 يجيب بال 14 de moyenne، غلط سرق الصيغة يولي لدارهم ويولي كلش. يا بصح هو اللي مدها لي يا سيدي. اسمع نهضر. اسمع ما تهضر معايا ما نهضر معاك، انا طفل دوك نحطو هنا وانت نكمل بك اخويا. نحطو في حطوه. الكرسه تاعك. ايه نحطو هو. ايه قلت لك واش راح دير؟ قال واش هو؟ قال انا نقول لك. لا نقاري هذا. ايه قاري déjà كوارتك. هات لي كوارت. واش هو؟ اسمع. يا بس ما تمس ما تسنى بس ما شوف. واش احبس شوف. برك ما شوف. تضربش ما تضربش. شوف هضر فمك هضر فمك شوف. هضر فمك شوف. هضر فمك ما تضربش. شوف. واش كاين؟ واش؟ اروح لا. احبسها. اروح. استنى احبس. استنى احبسها. استنى احبسها. هذا يا هذا واحد من السنين في بابا. وش اللي دار واحد؟ هذا واحد لابس بابا. وش اللي دار واحد؟ وراه شنو؟ خلاص. لا هذا واحد لابس بابا وكبير. وراه منين راح؟ هبط منه. هبط منه. شنو رايح؟ شوف اللي معاه complice هذا. portable كان هنا سبحان الله. كان هنا. شفتو بياض Galaxy بياض بس. اي والله ربط بيه واحد منهم كذا. تسمى حنا كي دخلنا انت جا واحد. والله ما صاحبي واش بيك هذا بيض دير. يا ربي راه ما كانش même pas 2 secondes دخلنا حنايا. شفتو انا شفتو جدية من ورا. مين اللي جداه هذا؟ واحد لابس جان هذاك هبط من السما جداه. سبحان الله والله نديتو والله ما نعرفو والله ما شفتو. Pas de panique. كيفاه جا دخل وهزو؟ فهمني كيفاه جا دخل وهزو؟ والله غير قلت له منه غير جا دخل هزو صدي تاعو والله ما نعرف. هزو؟ هزو من وانت عبدي يجي يهز portable اخي شنو انا اللي حطيته سبحان الله. انا صدي تاعو جي réparer والله انا نجا وهبط منها روح اجري وشوف. روح نجري هذا وليدي. حق ربي مني انا والله حاول ساعة ما لقيت ادي والله مني انا ما نعرف. وليدي وعلاش ما خاصك حتى شوية والله عيب بالي كانت بيتها سرقه. والله غير عيب بالي. كيف عيب عليا؟ فهمني هذا كيف عيب. اي والله ما سرقتوش بيك انا واش داني portable هذا. ها عندي واحد ها. واش بيك؟ خويا تخليه. لا لا خليه. والله ما خليه. ماكش خارج منا خويا على بالك. والله عيب اللي تحب والله غير والله ما نسيتو. عيب la police. عيب la police. واش عيب la police هذا؟ ما نعيطوش la police ولا. Panique. شكون اللي دار؟ السلام عليكم. وهذا وليد. كان لابس فيستا خضرا هذا. واش دار؟ كان لابس فيستا كيما هذه خذ. هذا هو مول ال portable كيفاش يدير؟ هذا هو مول ال portable هذا اللي جاب لي. لا ولا باغي نصير ولا غير هو كي داير. كان لابس فيستا خضرا كيف داير؟ اللي دار؟ اش بيك هذا؟ ما يديرش كيفاش ندير اخويا. واش كيف ندير؟ كون تاعو كيما تاعي ندير. Appareil اسمع يا ما يستاهل ما يستاهل. يستاهل يا Appareil يدير 6 ملايين. ايوا على بالي يدير 6 ملايين واش ندير l'appareil يدير 6 ملايين اخويا. واش دير l'appareil يدير 6 ملايين؟ خلي تحبي هذا تعطيه لنا. يعطيك جالي ليا. عيطوا la police. عيطوا la police. عيطوا la police. عيط Yo, pas de panique, hein. كاميرا منصوبة. Pas de panique. دينا الجباس خويا. صح. السلام عليكم. دير ceinture sécurité الله يسلمك. Oui. جباسة. جباس نعم مليح. ان شاء الله ان شاء الله. حطهم في طريقنا ونكملوا بك. وين تكون وليدي؟ اهلا بكم مستمعينا في كل مكان. وين تكون وليدي؟ اهلا بكم مستمعينا في كل مكان، نرحب بكم في برنامجكم البحث في فائدة العائلة. الدراري ولاو يروحوا هاك تشوف. العرض وراه يروح تولوا يروح كذا. Oui داروا. اول صرخة من سيده جاتنا اليوم وهي مقلقة بزاف على وليدها اللي خرج عنده يومين وما بان عليه حتى خبر. يومين هاك تشوف. اليوم جيتينا وراكي مقلقة بزاف على وليدك، كيفاش هي مواصفاته؟ اسمه منير في عمره 13 سنة، جاي شعره شوية طويل ولابس متجه à carreaux حمراء، لابس سروال زرق و basket كحلة. بغيت هكذا اللي شافو ولا يدير والله ما باليش انا. هو بزاف بزاف. منير عمره 13 سنة و يعني شعره طويل شوية ولابس انت هو متجر هو carreaux. نديرو la police la police نديرو la police. انت وليدي اسمع كيفاش تهرب من داركم؟ انت وليدي علاه هربت؟ لاه هربت ولا داوك سرقوك ولا؟ هربت. لا هربت. شفت. لا هربت، واش درت؟ قول واش درت؟ انطق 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 دوك نديك la police. ما دينيش la police عمي لا. قبل ما يخرج. واش نقول لك مدام، الصيغة هو صح كي جا خارج من الدار ما على باليش انا، الصيغة والذهب داهم معاه. سرقت حتى كي خرج باش عرفت بلي ما صبتش الصياغة والذهب اللي في الدار، بصح معليش ربي يسمح انا. ياو pas de panique ياو. نديو la police. هاي.